عليكم خوتي، كي نتوما لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ ايوا واش كتعاودوا؟ نتمنى تكونوا مزيانين. اليوم اخوتي جبرتوني كنوجد واحد القفز من الطويرات ديالي، ديك الذكر ديال الكنار وديك النتوه. هذا هو القفز اللي غنعملو فيه ان شاء الله. دابا جبرتو فيه شي شويش، فيه شي حاجه ديال الدرا على شويش نصبغو. هانتوما اخوتي شوفوا الدرا اللي فيه. اخوتي جبرتو فيه شي حاجه الدرا، فيه شي حاجه هنايا فيه شي حاجه هنايا، ما فيه شي بزاف. المهم ضروري خصو شي تكثيف هادو اخوتي، ضروري تشوفوا القفز ديالكم بدا كيتسدرا شويش، بداو تسكسفوا عليه شويش، ما تخليوهش يتسدرا بزاف. القفز اذا تسدرا كامل عيسيبو ما صالحش، خاط صبغو ما صالحش، لان قفز عيبان شويش الدرا فحال هيدا اخوتي. صافي دورو به تسكسفوا عليه، ما تخليوهش يتسدرا كامل، لان قفز اذا تسدرا لا قدر بزاف والو كيجمع الحشرات وكيعمل الفاش و ما صالحش يا اخوتي. دابا انا جبرتوني هذا ان شاء الله، قلت غنعمل فيه ديك التكر ديال الكانال اللي وريتكم في الفيديو وديك النتوه. دابا جبرتوه فيه شي حاجه الدرا اخوتي، انا جبرتوني غنسكسف عليه شويش وغنصبغو، وخليكم مع الفيديو شاهدوا الفيديو شوفوا كيفاش غنحكو، كيفاش غنصبغو، كيفاش غيرجع. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، نتمنى يعجبكم الفيديو. واذا كندوز النهار ديالي اخوتي، اذا كندوز حال الصحي ديالي انا في الدار مع الطيور ديالي مع قفوزه، وهادشي اللي كاين اخوتي. وتابعوا الفيديو.
هانتوما كتشوفوا اخوتي، انا كملتو حكيتو، هانتوما كتشوفوا، هانتوما حكيتو موطع اللي فيه الدرا كامل حكيتو اخوتي، هاهما هانتوما اخوتي، هانتوما دابا انا حكيتو مزيان. دابا غنصبغو اخوتي. ايوا خليكم مع الفيديو اخوتي، شوفوا كيفاش غنصبغو كيفاش غيرجع. هايدا اخوتي اهتموا بالقفوزه ديالكم، عيد تشوفوا بدا كيتصدى شويش، حكوا ديك الموطع اللي بدا كيتصدى منه ضروري اخوتي، ما تخليوهاش يتصدى كامل. قفز اذا تصدى كامل عي سيبو، لان كيجمع الفاش وكيجمع الحشرات. دايما اخوتي جربوا عليه، عيد تشوفوا شويش د الصدى بدا كيخرج، شوف براحة الطرد الليخة، حكوه شويش، حكوا ديك موطع د الصدى، ايوا ومسحوه وصبغوه بشي صباغه كيما بغيتو. ديك الساعه اللون بغيتوه صبغوا القفز ديالكم صبغوه اخوتي. دابا انا غنصبغو، خليكم مع الفيديو باش تشوفوا كيفاش غتصبغوه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي.
الخدمة اخوتي. هانتوما كتشوفوا قفز انا كملتهم صباغة. هانتوما شوفوا تبارك الله كيفاش رجع جديد تبارك الله، مبقاش فيه الصدى مرة. شوف تبارك الله هو رجع جديد اخوتي. كيفاش رجع اخوتي. نتمنى يعجبكم الفيديو اخوتي، نتمنى تكونوا استفدتوا شي حاجه. تهلاو في الفوزه ديالكم. عيد تشوفوا نقطه وحده د الصدى بدات كتبان اخوتي، زربوا عليها حكوها وصبغوها باش يبقى القفز ديالكم دائما جديد، لان الصدى اخوتي ما صالحش، كيجمع الحشرات كيجمع الفاش كيمرض حتى الطيور. هانتوما كتشوفوا اخوتي كيما كان القفز ديالي كيفاش كان بدا كيبان فيه الصدى. دابا الحمد لله هو رجع جديد. وما تنساوش يا اخوتي تخليوه واحد النهار ولا يومين حتى ينشف مزيان اخوتي، هاديك دخلوا فيه الطويرات ديالكم. هادشي اللي كاين اخوتي. نتمنى يعجبكم الفيديو وتكونوا استفدتوا بشي حاجه، وما تنساوش تدعموني باللايك اخوتي. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.